سي بي دو لاسي يستلزم أن سي بي دو لاسي إتيغال، نديرو خط الكسر. قلنا ندو هادو للطرف الثاني ولا هادي ندوها للطرف الثاني سي كيف كيف. دونك غادي تعطينا موان، نحلو هذه العارضة قوس ام ان فوا بليس بليطو بليس ام دو بليس ني دو لو قلنا فوا سي دو لو بليس ام دو الكول، غادي نديرها ال ولا ندير ال سي باش ما تحسبوهاش الومنيوم، فوا سي بي دو الكول قلنا هادو كاع فوا لو تي اكيليبر تاعهم مشتركين في نفس تي اكيليبر، تي اكيليبر 3 موان تي اكيليبر 2 et on divise sur la masse de l'acier. هادي راهي عندكم لا ماس دو لاسي، غادي نديرها غير ام سي ام ا سي فوا لو تي اكيليبر 3 موان تي 4 تاع لاسي. هادي تي 4 سي تاع لاسي. دونك هادي قبل ما ديروها في الكالوريمتر غادي تدو لا طومبيراتور تاعها. دونك وقلنا بلي تاني غادي تعطيكم لونيتي تاعها سي لو كالوري. قلنا الكالوري في الجرام موان زان في دوغري سلسيوس موان زان و بيان كالفن موان زان. فوالا جيست حتى لدروك رانا صاي دروك حسبنا هادو، بقات لنا بارتي نيميرو 4. دونك نكتبو بارتي نيميرو 4 بارتي 4. دونك غادي ناجوتو فيها لا ماس تاع لا ماس دو كويفر اللي هو الكويفر اللي هو النحاس. دونك افون دو اجوتي نقولو كاع اش درنا راه عندنا هنا في الكالوريمتر. دونك راه عندنا لو في 1 عندنا الفي 2 هادي ابري ليكيل بيان سور، وعندنا تاني لو في دو الكول وعندنا لا ماس دو اسي. وقلنا راهم مشتركين في نفس تي اكيليب اللي هي تي اكيليب جديده اللي هي تي اكيليب 3. دونك ما بقاتش حاجه يسموها تي 3 و تي 4. دونك غادي يشتركوا في تي اكيليبر 3. غادي نزيدو نديرو لهم نفس لا ميثود اللي درناها مع لاسي. دونك غادي نحكمو هذا المورسو دو لاسي نحطوه سور بالونس الميزان، ندو سا ماس تاعه ندوها ام 5. هذه لا ماس نديروها في سير اون بلاك شوفونت. هنا سير بلاك شوفونت خلوها تحمى جيسكا اون طومبيراتور انفيرو 80. دونك حنا ما يهمناش لا طومبيراتور خاطش غادي نوزنوها بالترمومتر، غادي ندو سا طومبيراتور تاعها. دونك ونديروها سي اون نوت قلنا الاخرى ديناها تي 4 هادي ندوها سي تي 5. دونك فوالا. دونك هادو غادي نديرهم هنا في الكالوريمتر. دونك هادي لا ماس غادي نديروها هنا في لا ماس دو كويفر، غادي نديروها في الكالوريمتر يعني النحاس. كويفر هو النحاس. دونك غادي ابري سيرتان مومون غادي تعطينا هادي غادي تعطينا تي اكيليبر 4 تاع التوازن الجديدة اللي هي تي اكيليبر 4. دونك نعاودو نديرو لا سوم دو كي كيما درنا مع البارتي اللي قبلها، لا سوم دو كي تيغال 0. دونك غادي نقسمو ما نقدش نشرح كاع ما نجمش ندير لكم كاع في نفس الفيديو. دونك غادي نقسمو الفيديو سور 2. دونك نكملو لا سويت هنا لا سوم دو كي تيغال 0. دونك عندنا كي 1 بليس كي 2 بليس كي 3 اللي هي كي دو كالوريمتر بليس كي دو الكول بليس لو كي دو لاسي بليس لو كي جديدة تاعنا اللي هي لو كي دو كويفر. دونك هادو كاع غادي يساوونا 0. نعاودو نديرو الميم ميثود اللي درناها من قبل مع لاسي. دونك عندنا ام 1 بليس ام 2
plus nu de l'eau fois bien sûr c'est de l'eau plus M de alcool. قلنا في السي بي تاعه دو الكول دونك هذه بين قوسين بليس تاع لاسي اللي هي ام دو اسي فوا لو سي بي دو لاسي. دونك هادو كاع غادي نديرو العارضة، هادو كاع غادي يكونوا مضروبين في تي اكيليبر 4 موان تي اكيليبر 3 بليس بلا ما ننساو تاع الكويفر اللي هي ام دو كويفر فوا لو سي بي دو كويفر فوا تي اكيليبر 4 موان تي 5 تاع الكويف اللي ديناها بالترمومتر ميزينا سا فالور. دونك هادو كاع غادي يساوو الزيرو. نفس الطريقة تاني غادي نجبدو بها السي بي تاع كويف. هايلا دونك هادي لا سويت تاع الفيديو اللي فات. غادي يستلزم منا ان السي بي تاع الكويف اتيغال دونك هادي قلنا ندهم للطرف الثاني غادي يعطونا موان نحلو العارضة ام ان بليس ام دو بليس ني دو لو فوا هادو كاع مشتركين في سي دو لو بليس ام تاع الالكول فوا سي بي دو الكول بليس ام دو لاسي فوا سي بي تاعها تاع لاسي اللي قلنا هو الفولاذ كاع مضروبين في نغلقو العارضة. قلنا تي اكيليبر هنا مبقاليش البلاص تي اكيليبر 4 موان تي اكيليبر 3 et on va diviser sur le M de cuivre fois قلنا تي اكيليبر 4 موان تي 5 تاع الكويف. هذه التمبيراتير تاع الكويف وهذه تي اكيليبر كاع تاع السيستم. دونك كي ديروا ابليكاسيون نيميريك قلنا السي بي تاع الكويف غادي تكون الوحدة تاعها سي كالوري فوا الغرام موان زان بيان سير فوا الدوغري سيلسيوس سي موان زان. دونك ابري يقول لك هادو لا فالور سي بي دو كويفر اي لو سي بي دو لاسي اي لو سي بي دو الكول. يقول لك دير اون كومباريزون اونتر او هادو كاع مام بلا ما ننساو سي بي دو لو. هنا كومباريزون اش غادي تقول لها؟ غادي تقول لها بلي شاك كور عندها سا كاباسيتي كالوريفيك سبيسيال دونك وهي تختلف من معدن و بيان ليكيد تختلف من ليكيد الى اخر. هذه هي دونك جيسبر الفيديو كان واضح الشرح كان مفهوم جيسبر ما هربناش عليكم في الشرح. دونك اللي عندها اي استفسار او اي شيء حاب يقوله يخليه لنا في الفيديو في التعليقات. اذا عجبكم المحتوى لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. دونك والى ان نلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.